طيب، لو كانت الأسئلة تشترى بالمال، على من من الضيوف تفرغ كل ما بخزانتك منها؟ اكو شغله، انا ما قلت هذا الشاجور اللي ب 30 طلقه، انا مرة قلت 36 طلع 30. 30. لازم كل طلقه تصيب الهدف، كل طلقه تصيب الهدف، ولا شنو معناها؟ كلها يصير رمي عشوائي. مثل مرات من نفوز بطلين ونضرب الطلقات كلها حرام. كل أهدافك تحققت يعني؟ لا، صارت كثير لم يتحقق من اهدافي شيء، بس انا اقول لك اللي انت سويته، ايش عندك؟ الجواب الصحيح منين تاخذه؟ اخذه من الناس، من الناس. واللي قاعد قبالك؟ انت قاعد قبالي، احب من يقعد قبالي والحبيب اللي عليه غالي. الان الحلي مو؟ اي. اي. قل لي، وراك منو؟ ورايا دم حائط، يعني اسود. اكو بشر وراك؟ طبعا، انا دائما احسب الناس وراي. هم اللي يدفعوا كل المقدمه. منو؟ اكو ايد قوية دفعك؟ انا طبعا كثير، يعني يد الله فوق ايديهم. ممكن تاخذ الجواب الصحيح من رئيس دوله؟ ماني ما حاورت رؤساء دول، بس هم يعطوك الجواب الصحيح؟ لا، اكو شغله بعض. هم يعطون الجواب الصحيح ولا لا؟ لا، ابدا ابدا. شوف، كل الرؤساء اللي هسه لو كتب اوباما مذكراته راح يطلع نادم على كل ما سواه، مثل ما سوى بوش الابن والاب، والجعنكي ترامب هسه يمكن ما اعرف، العالم على شفير الهاويه.